وصل عزراء تحبل وكالة ابنة ويدعون اسمه عمانوئيل الذي تفسيره الله معنا. أنا كل عيون ونفسي أتوب بس مش عايز عشان أنا كده مبسوط وحاسس بالموضوع صعب عشان للخطية بقيت مشدود كتير من بكرة بنخاف عشان المستقبل ما بقاش بيتشد ربنا متسألنيش هو فين وفي حياتنا إحنا ليه مش شايفين من الدنيا زهقانين وفيها بنسأل إحنا ليه عايشين عايشين في تعب وفي حزن وفي ضيق طب ليه من الأول خليتنا موجودين يا رب انت فين مش شايفين في هموم العالم مش لاقيين كان نفسنا نعيد بالميلاد بس مش حاسينك في حياتنا ضيع عقلي زي باقي الأعياد انتوا ليه كلكم زعلانين؟ ها انا بشارككم بفرح العظيم واللي ادالكم اليوم مخلص وهو المسيح الرب اوعوا تاني كنتوا زعلانين او خايفين ده اتولد ملك السلام يلا قوموا من حزنكم ودوروا عليه بسرعه اوان المجد لله في الاعالي وعلى الارض السلام وبالناس المسر يا رب سامحنا على كل اللي عملناه احنا عارفين ان احنا خطاه ساعات بننسى ان احنا اولاد بننسى ان انت مت عشان وبننسى كمان ليه قوينا يا رب في الايام اللي جايه خليك ماسك ابنك وقت كبير والتعب عارفين اننا مش لوحدنا يا رب اتقلب في قلبنا تكون على طول جوانا وحتى ولو كنا بعاد عنك خليك انت معانا يا رب عايزينك تنور حياتنا وتكون على طول قدام عينينا عايزينك تبقى معانا وايديك ماسكه بايدينا ثم رجع الرعاة وهم يمجدون الله ويسبحون على كل ما سمعوه ورأوه كما قيل لهم حينئذ لما رأى هيرودس أن المجوس لم يرجعوا إليه غضب غضبا شديدا إزاي راحوا سجدوا المولود وما رجعوش ليه تاني وإزاي فرحوا بالميلاد وإزاي نسوا أجمل الأوقات إزاي صدقوا إنه ملك وهو في ملك اتولد في مزود إزاي ما يرجعوش ليه تاني أنا مش شايفك غني أنا مش شايفك إله أنا مش شايفك قوي أنا مش شايفك ملك شفتوا إزاي شفت يقدروا يهربوا منه واللي لسه مجوش هيجوا مش هيقدروا يهربوا منه افتكروا الأيام الجميلة اللي بيننا افتكروا إنه دايما بيتبسط اللي بيجيلها أنا مش شايفك إله أنا مش شايفك قوي أنا مش شايفك غني أنا مش شايفك ملك من ترك المسيح ورفضه تماما مثل النبوءة التي تقول يرفضهم إلهي لأنهم لم يسمعوا له فيكونون تائهين بين الأمم اللي شفناه مع بعضنا دلوقتي يبقى قصة الميلاد بس برؤية جديدة كل واحد فينا مهموم بيجيله صوت ربنا وبيقوله من حزنك
بسرعة أقول زي ما الرعاع المولود راح، إحنا كمان لما بنروح الكنيسة صدقوني من كل هموم الدنيا بترتاح. زي ما ربنا قبل الرعاة والمجوس هيقبل كمان كل النفوس. يا ترى هنفرح بميلاد ربنا ولا زي هيرودس هنرفضه كلنا؟ افرح بالميلاد وافتكر انه اتولد بسيط. اتعلم من ربنا التواضع، ومهما حصل في حياتك خليك سعيد. احترم الفقير اللي بتشوفه، افتكر انه انسان زيك ولازم تحس بيه وبظروفه. افتكر ان النور اضاء في الظلمة والظلمة لم تدركه. ربنا جه في وقت كان كله شر وظلام، وللأسف ناس كتيرة بعدت ورفضت اجمل الكلام. اوعوا تعملوا زي اللي قبلينا لما ربنا كان وسطهم وما شافوهوش والكل كلامه ما سمعوش. والزمن بتاعنا دلوقتي ما يفرقش كتير عن زمان، هتقبل المسيح ولا هترفضه قرار في ايديك. فكر وشوف فين هتبقى كسبان. افتكر انك مميز وان مكانك مش هنا. افتكر انك ابن الملك ومكانك معاه في السماء. اتولد يا رب بقلب كل واحد فينا، وخلي حياتنا حتى لو كانت صعبة سعيدة. خلينا نشوف الليلة السعادة دي برؤية جديدة.